الشخير في القطط هل هو طبيعي؟ القطط تعشق تنام وممكن تنام 16 ساعة في اليوم. أحيانا تسمعها تشاخر بصوت خفيف، وأحيانا بصوت عالي. يحدث الشخير في أعمق مرحلة من النوم لما الجسم يسترخي، ومع استرخاء الجسم تضيق الممرات الهوائية فتهتز أنسجة الممرات بين الأنف والحنجرة لدرجة تسبب نفس مسموع نسميه الشخير. ممكن يكون الشخير أمر طبيعي ولا يدعو للقلق، ولكن يمكن أن يكون علامة على وجود مشاكل صحية. أبرز أسباب الشخير مثل الإنسان إذا كان يعاني من زيادة من الوزن راح يكون عنده تراكم في الدهون في الأنسجة المحيطة في الممرات الهوائية. المرض تسبب نزلات من البرد أو السعال وتنفسا أثقل من المعتاد. الربو غالبا ما يسبب الربو الشخير، وعادة ما يلزم تناول الأدوية لحل المشكلة. عدوى الجهاز التنفسي العلوي، يحدث الشخير بسبب احتقان الجيوب الأنفية. الانسداد وجود جسم غريب في مجرى الهواء ويشمل ذلك الأورام. الحساسية، السلالة، بعض القطط اللي أنوفها صغيرة أكثر عرضة. أتشوف خشمك؟ إذا كانت عندك قطط وعندها مشكلة الشخير فيجب أنك تستشير الطبيب البيطري للتأكد من سلامتها.